قصة صداقة انتهت على سيف الجلاد. انتم دلوقتي بتسمعوا بودكاست أبانوب رضا. في أيام اضطهاد المسيحيين في القرن الرابع، كان في شاب اسمه أباكير، طبيب معروف بالرحمة ومساعدة أي حد تعبان أو مكسور. وكان ليه صاحب قريب منه اسمه يوحنا، جندي في الجيش الروماني، لكن قلبه كان ثابت على الإيمان. أباكير ساب شغله وفلوسه وراح يعيش حياة نسك وعبادة في البرية، يكرس حياته كلها لربنا. أما يوحنا فضل في الجيش، بس قلبه كان مع ربنا بيصلي في الخفاء. وفي يوم سمعوا إن في عذراء اسمها سأدورة اتقبض عليها بسبب إيمانها، وكانت مهددة إنها تنكر المسيح. الاتنين ما استحملوش وقالوا إزاي نسيب أختنا تتألم لوحدها، فراحوا للسجن يشجعوها وقالوا لها ما تخافيش، المسيح معاكي والموت ده طريق للحياة. لكن الجنود شافوهم واتقبض عليهم معاها، ولما وقفوا قدام الوالي اعترفوا بإيمانهم من غير خوف ولا تراجع. اتعذبوا عذابات شديدة وضرب وسحل وحرق، لكن كانوا ثابتين ووشوشهم منورة، ولا كلمة إنكار طلعت منهم. وفي الآخر صدر الحكم ونالوا الكل الشهادة، وبقوا من أعظم الشهداء اللي الكنيسة بتفتخر بيهم لحد النهاردة. وسيرتهم بقت قوة لكل واحد متألم أو متردد في إيمانه. لو عجبتك القصة ودخلت قلبك، واعمل لايك للفيديو وشير عشان غيرك يستفاد وياخد بركة. بركة صلاتهم فلتكن معنا جميعا.